واش داني دوا الزينة ما واش داني سول عليها. السلام عليكم يا خلاع كي راك؟ غايا فيك صافنا الله يبارك فيك، راك سمع عليا والله غالبا اللي داير العدا. بالراب والغايطة عندي ما نحكي صاحبي، ما كان لا راي لا شعبي ومية قلبي، كونك الجمرة في بلاد السماسرة، غلط لافا واخدم بالعين الحمراء. ايوا السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته، مرحبا بكم معنا في برنامج الدوار يجيكم يوميا على قناة بور تي في. كي شتك فرحت سليمة حتى هو سلاكة الحصله تاع البلاد، صاي ما كان حتى واحد هنايا. انا كتبان لي انت رايس. لا لا ها والله راك تبان لي انت. ما تغبنيش والله ما والله راك تبان لا، لي لا. والله ها والله راك دير في الخير. احنا نكونوا في الرفاهية هذه ما تقول لي لا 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 ولا ذي. احنا يا خويا عندنا حق واحنا ولاد مجاهدين. كيف السكاره؟ اللي عنده شكون نتاع الدراهم اه هذاك يدعموه يزيدوا له. باش نقولوا للمسؤولين تاع البلدية باللي يا ودي اللي في كرشو تبن يخاف منها. ماما جعلنا سليم جعلنا البلدية normalement تعلمنا. يا الحاج برد زايد واه. انا راه عندي واحد الفكرة. إيه. مولاي يقول لي الخارج نتاع راسي. هذوك اللي وهاد البراجات وهذا العيون وهذا. علاش الدولة ما تخممش فيهم؟ ديرنا ثم ريستورات وهكا والو كاع كيما وهكا هكذا قريب. دوك انت تخام من حكومة واحدة ما تفوتيش على لا ما هو تفوت. واجب. لا الواجب عندك بون تتقيساه وتهيي. انت عندكم دراهم لا؟ دراهم قلال. ترى عندك الله يبارك. كاين الخير والبركة كاين. اسمع اي اسمع. كي شفتني اول حاجة شفتها وش شفت؟ ها شفت فيك الخير، شوف الخير. المهم تلفزيون كاين باش تشوفونا. يا انا كل يوم والله انا راك تتبع البرنامج. والله انا كل يوم. صبعتي كغني ما كان والو. لا انا نقول لك لا تاي انا علاه؟ ندبر على روحي. انت خويا انا ما نجيش، انا ضايق انا ما قعدتش انا بالدوار. هنا ما كان والو يا سليم اخويا، قلت لك ما كان طريق، ما كان ماء، ما كان غاز، ما كان حوانيت، ما كان والو. هنا الميم احفظ الميم تحفظك. بارك الله فيك. يا سيدي الرئيس يا شوف فينا الله يشد لك في صحتك وفي ولادك. يا راهم كالينا هنا les poules بوما، يا راهم كالينا، يا الله يرحم لك الوالدين يا سيدي. ايوا اسمعوا لكم احنا رانا في برنامج سلطان يغني سليم يصوت عالبر تيفي، الشاشة تنور ع8:30 الباب يدق حلو البيبانة حسة الحق وتحت الظل.